السلام عليكم، اهلا وسهلا بيكم في فيديو جديد من قناة العالم الرقمي. فيديو النهارده هيكون باختصار حل المشكلة بتحصل في دافينشي ريزولف. المشكلة باختصار وهي ان دافينشي ريزولف ما بيعرضش الفيديوهات او الصور اللي احنا عملنا لها امبورت، سواء كان في السورس فيو او كان في التايم لاين فيو. احنا هنطبق حل المشكلة على دافينشي ريزولف 17، ولكن لو انت معاك الاصدارات اللي قبل كده هيبقى نفس الخطوات نفس كل حاجة وهي نفس حل المشكلة. ما تقلقش خالص، طبق معانا والموضوع بسيط باذن الله. زي ما انت شايف كده احنا عملنا امبورت لصور وفيديو، والبرنامج ما بيعرضش ولا حتى الثامنيل بتاع الميديا بتاعتنا ولا راضي يعرضها في السورس فيو. وكمان لما بننزل الصور والفيديوهات بتاعتنا في التايم لاين كمان ما بيعرضهاش في التايم لاين فيو. زي ما انت شايف كده مفيش اي حاجه خالص بتتعرض، مفيش اي حاجه خالص ظاهره. طيب حتى كمان لما بننتقل لاي فيديو تانية سواء كان الايديت بيج او الكرر بيج برضك مفيش حاجه بتظهر، مفيش حاجه راضيه تتعرض خالص. اول حاجه تعملها هي انك تقفل البرنامج وبعد كده تروح لستارت وبعد كده تروح للاعدادات بتاع الويندوز. هتروح لسيستم، تذكر انك تكون واقف على ديسبلاي اللي هي الاول ايقونه، وتنزل تحت خالص هتلاقي عندك جرافيك سيتنجز، اضغط عليها. بتروح للجرافيك سيتنجز بيج، بتروح للصفحه بتاع جرافيك سيتنجز، هتلاقي عندك اول حاجه ديسكتوب اب ولا مايكروسوفت ستور اب. خليك على ديسكتوب اب. بعد كده هتلاقي ان مفيش طبعا برامج ظاهره، ولكن ممكن يكون عندك ظاهر برنامج او اتنين فمفيش مشكله. هتروح تضغط على براوز، هيفتح لك الجهاز بتاعك. هتروح للسي اللي موجود عليه البرامج، وبتروح على بروجرام فايلز وبتدور على بلاك ماجيك ديزاين، وهتلاقي جواه دافينشي ريزولف. وبعدين تنزل هتلاقي البرنامج عندك اللي هو ريزولف، اختاره واعمل اد، اضغط على اد. هتلاقي ان البرنامج ظهر معاك هنا، وتضغط على اوبشن. لما تضغط على اوبشن هتلاقي ان هو ظهر معاك ليد ويندوز ديزاين ولا باور سيفنج ولا هاي بيرفورمانس. ليد ويندوز ديزاين يعني انت بتدي الامر للويندوز بتاعك هو اللي هيختار انهي اعدادات، والباور سيفنج ديت هتلاقي تحتها الجي بي يو الداخلي لو انت عندك جي بي يو داخلي، والهاي بيرفورمانس هتلاقي تحتها الجي بي يو خارجي، دي لو انت عندك جي بي يو داخلي او جي بي يو خارجي، وغالبا لو انت معاك لابتوب. ولكن انا ما عنديش غير جي بي يو خارجي بس، كارت شاشه خارجي فقط، فهتلاقيه ان هو ظاهر تحت الباور سيفنج وكمان ظاهر تحت الهاي بيرفورمانس. اختار الهاي بيرفورمانس واضغط على سيف. اقفل بقى خلاص الاعدادات، افتح بقى دافينشي ريزولف، نعمل نيو بروجكت في السريع وتخش على طول. نعمل بقى امبورت للميديا اللي كانتش راضيه تفتح معانا قبل كده. هتلاقي ان الثامنيل ظهر لما بتنزلها في التايم لاين بتاعك، هتلاقي ان هي ظهرت معاك مفيش اي مشكله وتعرضت وكله تمام. فزي ما انت شايف كده الفيديو ظهر تمام، ظهر في السورس فيو، ظهر في التايم لاين فيو، والثامنيل بتاعته ظهرت كده. المشكله زي ما انت شايف كده اتحلت، وان شاء الله المشكله تكون اتحلت معاكم. لو حصل مع حد مشاكل ممكن يسيب كومنت ونتناقش مع بعض في المشاكل اللي واجهته.